بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على خاتم النبيين. إذا شفنا في العرض السابق شفنا لو تيست دياغنوستيك اللي شفنا فيه مجموعة ديال التمارين اللي تذكرنا فيه يعني الدروس السابقة اللي شفناها في الابتدائي وأيضا في الأولى والثانية إعدادي. نشوفوا الآن هاد ليكستخي دو بروغرام، يعني لونيتي 1. دونك غادي نتعرفوا على البرنامج ديال لونيتي 1، البرنامج ديال هاد لونيتي 1 اللي حنا فيها. دونك هنايا قال لك malgré que les fonctions de nutrition soient divisées en digestion, respiration, circulation sanguine, cette étude devrait conduire à l'élaboration de l'aide de complémentarité de ces fonctions de nutrition assurant une unité fonctionnelle de l'organisme. Donc, malgré que les fonctions nutritionnelles يعني بالرغم malgré هي بالرغم من أن يعني الوظائف وظائف التغذية، بالرغم من أن وظائف التغذية سوا ديفيزي يعني هي مقسمة إلى ما يلي: لا ديجيستيون يعني يعني الهضم، لا ريسبيراسيون التنفس، يعني التنفس حتى هو مرتبط بالتغذية، التنفس، لا سيركيلاسيون سونغين يعني الدورة الدموية مرتبطة بالتغذية، لأن الدم هو اللي كينقل مواد القيت إلى باقي الجسم. سيت ايتود يعني هذه الدراسة دوفي كوندوير يعني غادا توصلنا à l'élaboration de l'aide de complémentarité، يعني كتعاودنا في الفكرة ديال لا كومبليمونتاريتي التكامل. دونك دوفري كوندوير يعني هي كتوصلنا للتفاصيل، يعني ليلابوغاسيون تفصيل الفكرة دو كومبليمونتاريتي ديال التكاملية دو سي فونكسيون، التكامل ديال هاد الوظائف دو نوتريسيون ديال التغذية، assurer assurant يعني التأمين de l'unité fonctionnelle يعني الوحدة الوظيفية de l'organisme يعني للأعضاء. إذا غتكون يعني غادي نشوفوا لي شابيتر. شحال عندنا من شابيتر؟ عندنا كيف ما شفنا لي زاليمون، شابيتر الأول على لي زاليمون، الشابيتر الثاني لا ديجيستيون اي لابسوربسيون انترستينال، الشابيتر الثالث وغنشوفوا بالتفصيل غنشوفوا الشابيتر الاول لي زاليمون اللي هو يعني العناصر الغذائيه. اذا لا بريزونطاسيون ديال هذا الشابيتر. سو شابيتر فو بيرميترا يعني هذا الفصل هذا او هذا الدرس، نقولوا درس، هذا الدرس هذا فو بيرميترا غادي يمكنكم دو ديكوفرير يعني اكتشاف لا كومبوزيسيون شيميك يعني التركيبة الكيميائية دي زاليمون للمواد الغذائية، et de déduire ثم استنتاج les notions les notions d'aliments simples يعني استنتاج العناصر الغذائية البسيطة، مواد القيت البسيطة، éléments composés والمواد المركبة ومواد التغذية المركبة. دونك هذا هو البريزونطاسيون. إذا لي زوبجيكتيف سبيسيفيك ديال هذا لو شابيتر: mettre en évidence les constituants des éléments consommés par l'homme. mettre en évidence يعني كيف ما شفنا قبيله يعني تسليط الضوء على لي كونستيتيون، يعني تسليط الضوء على المكونات ديال المواد الغذائيه اللي كيستهلكها الانسان، كونسومي بار لوم المستهلكه من طرف الانسان، en utilisant des réactifs spécifiques يعني باستعمال دي رياكتيف، استعمال واحد التفاعلات خاصة أو متفاعلات خاصة. دونك ديستانغي لي زاليمون كومبوزي دي زاليمون سامبل يعني نفرقوا ما بين لي زاليمون كومبوزي يعني عناصر التغذية المركبة وعناصر التغذية البسيطة. utiliser le raisonnement استعمال المنطق العلمي raisonnement scientifique dans la résolution de problèmes qui ont une relation avec les aliments. Utiliser le raisonnement يعني نستعملوا المنطق الرياضي dans la résolution يعني في حل المشاكل résolution de problèmes في حل المشاكل qui ont une relation avec les animaux اللي عندهم علاقة ب يعني المواد الغذائية.
d'accord. إذن هذا la présentation et l'objectif spécifique ديال la première chapitre اللي العنوان ديالها les aliments. La deuxième chapitre عندنا la digestion et l'absorption intestinale يعني الهضم والامتصاص المعوي. Donc présentation de le chapitre. Ce chapitre vous permettra de mettre en évidence la simplification moléculaire de subissant les aliments au cours de la digestion يعني mécanique et chimique. يعني هذا الشابتر تيمكنكم يعني تسليط الضوء la simplification moléculaire يعني التبسيط الجزيئي de substance يعني المواد اللي subissant يعني que subissant اللي كيتعرضوا لها المواد الغذائية subissant يعني التعرض subissant les éléments au cours de la digestion يعني أثناء الهضم دونك يعني كيتعرضوا يعني لتحولات ميكانيكية عن طريق يعني عن طريق المضغ ثم تحولات كيميائية يعني في المعدة وفي المعدة الدقيق pour produire des molécules simples ou nutriments باش ننتجوا يعني موليكول يعني جزيئات بسيطة او نوتريمون يعني مواد القيت مواد غذائية. Ces molécules sont absorbées يعني هاد الجزيئات sont absorbées يعني هي تمتص au niveau de l'intestin grêle يعني هاد المواد القيت كتمتص يعني في الاثنى عشري في الانتستان الرقيق. دونك هنايا الانتستان غريل يعني يعني الانتستان الرقيق داكوغ. دونك هنا واحد التصحيح يعني وقع ليا واحد الخلط. الانتستان غريل هما لي زانتستان فين يعني هما الامعاء الدقيقه داكوغ. دونك انا وقع ليا واحد الخلط. دونك الانتستان غريل هما الامعاء الدقيقه داكوغ. Donc ce chapitre donc غادي نشوفوا l'absorption ديال هاد لي موليكول au niveau de l'intestin grêle يعني نشوفوا على مستوى الأمعاء الدقيقة d'accord. Ce chapitre vous permettra aussi de réaliser des observations, des manipulations et des expériences. يعني هاد لو شابيتر هاد يعني هاد الفصل هاد الدرس هذا غادي يمكنكم ايضا من تحقيق يعني دي زوبسيرفاسيون غادي تكون واحد مجموعه ديال الملاحظات دي مانيبيلاسيون يعني تجارب اي دي زيكسبيريونس فوالا. دونك نكتفيو باننا نشوفوا غير لا بريزونطاسيون لوبجيكتيف سبيسيفيك غنخليوها حتى نوصلوا للدرس نوصلوا للشابيتر. دونك عندنا لا تروازيام شابيتر شنو فيها éducation nutritionnelle et hygiène de l'appareil digestif يعني éducation nutritionnelle كيف ما قلنا التربيه على التغذيه et hygiène de l'appareil digestif يعني صحة يعني الجهاز الهضمي. Donc la présentation ديال هذا سميتو عليه. Donc le rôle des aliments يعني دور التغذية sont mis en évidence يعني sont mis en évidence lors de l'étude des carences alimentaires. دونك لا كارنس اليمونتير يعني هو سوء التغذيه. دونك الدور ديال هاد لي زاليمون الدور ديال المواد الغذائيه يعني غادي نشوفوه يعني غادي نلقيو عليه الضوء ملي غادي ندرسو يعني سوء التغذيه. لان سوء التغذيه ما مرتبطش فقط بنقص المواد الغذائيه وانما تقدر تكون المواد الغذائيه ولكن طريقه الاستهلاك ديالها الا كانت سيئه دونك تعطينا سوء تغذيه. دونك سيت ايتود فو بيرميترا يعني هذه الدراسه غادا تمكنكم لا كلاسيفيكاسيون دي زاليمون سامبل يعني يعني ترتيب او لا تصنيف المواد الغذائيه البسيطه اون 3 كاتيجوري ثلاثه ديال لي كاتيجوري ثلاثه ملي كنقولوا كاتيجوري يعني انواع داكو. لي باتيسور يعني المواد القيت البنائيه باتيسور. لي زينيرجيتيك طاقيه يعني المواد الغذائيه الطاقيه. اي بروتيكتور يعني المواد الغذائيه التي تحمي الحمائيه بروتيكتور الحمائيه داكوغ. اذا هما عندنا ثلاثه ديال لي كاتيجوري. غنشوفوا ايضا لي زيتود دو كا بريسي d'avitaminose vous permettra de mettre en évidence l'importance de vitamines.
دوك غادي نشوفوا اون ايتود على لا فيتامينوز. ولا فيتامينوز كما كتعرفوا هو النقص في الفيتامينات، يعني هي عدم فيتامينوز يعني الفيتامينات. إذا النقص في الفيتامينات يؤدي إلى مجموعة ديال الأمراض وغادي نشوفوهم يعني. والفيتامين هو من المواد لي بروتيكتور، ومن المواد بروتيكتور. دونك فوالا. لا فيتامينوز فو بيرميترا غادي يمكنكم دو ميتر اون ايفيدونس، يعني تسليط الضوء على لامبورطونس دو فيتامين، يعني تسليط الضوء على أهمية الفيتامينات. دوطخ بار من جهة أخرى ليتود دو لا راسيون أليمونتير. دونك لا راسيون إليمونتير يعني الحصص الغذائية. فوالا الحصص الغذائية constitue une occasion، يعني تتشكل واحد المناسبة favorable، مناسبة يعني جيدة pour vous entraîner باش تدربوا à établir des rations équilibrées، يعني حصص غذائية متوازنة. permettra une bonne hygiène de votre corps، يعني اللي كتمكنكم permettant اللي تتمكنكم من une bonne hygiène، يعني صحة جيدة لجسمكم pour votre corps. Donc هذا le troisième chapitre. Puis le quatrième chapitre, la respiration chez l'homme. La respiration chez l'homme. Donc ce chapitre vous permettra l'étude des échanges gazeuses respiration chez l'homme. يعني هاد لو شابيتر هذا غادي يمكنكم l'étude des échanges gazeuses، يعني التحولات الغازية في la respiration بالنسبة للإنسان à travers des expériences et des observations، من خلال تجارب ويعني ملاحظات معاينات adéquates et de connaître l'organisation. معرفة التنظيم، يعني l'organisation التنظيم ديال هاد يعني la respiration. La structure des organes، يعني بنية الأعضاء et structure أيضا إلي ستركتور، يعني البنية. ملي تنقولوا البنية معناتها يعني المكونات ديال هذاك العضو. إلي ستركتور كي بيرميت سي زيشونج، يعني يعني البنية التي تسمح بالتبادل الغازي. دونك لاباراي ريسبيراتوار، يعني الجهاز التنفسي. لي زالفيول هما الحويصلات. لي زالفيول بولمينير هما الحويصلات الرئوية اللي كيحصل فيهم التبادل الرئوي، تبادل بين الأكسجين وثاني أكسيد الكربون. لي سيرفاس ديشانج غازو ريسبيراتوار، يعني المساحة ديال التبادل الغازي التنفسي. غراس à la fonction de respiration، يعني من خلال غراس à la fonction، من خلال الوظيفة التنفسية. les cellules du corps sont approvisionnées، يعني les cellules du corps، يعني سميتو عليه الخلايا ديال الجسم sont appropriées approvisionnées en O2، يعني يعني يشبعون بالO2 لأنهم محتاجين الO2. داكوغ et débarrassé de CO2، يعني دونك الخلايا ديال الجسم هي محتاجة الO2 الأكسجين، ثنائي الأكسجين، وكتخلص من ثنائي أكسيد الكربون اللي يعني اللي هو ان ديشي اللي كيتكون عندها في داخل الخلية. Donc la respiration est une fonction cellulaire. Donc التنفس هو وظيفة خلوية، donc يحصل داخل الخلية، كل خلية صغيرة كيحصل فيها التنفس. les cellules utilisent، يعني الخلايا كتستخدم O2، يعني كتستخدم الأو2. لي نوتريمون كتستخدم الأو2 والمواد القيت اللي كنجيبوها من لو تيب ديجيستيف، من داكشي اللي كناكلو. pour la production de l'énergie nécessaire، من أجل إنتاج الطاقة الضرورية. à leur fonctionnement et la production de nouvelles molécules. إذن فوالا، إذا من أجل هادشي هذا من أجل إنتاج الطاقة. إذا الخلية هي محتاجة الأكسجين ومحتاجة المواد القيت من أجل إنتاج الطاقة الضرورية باش تخدم لوغ فونكسيون، باش الطاقة بوغ لوغ فونكسيون باش تخدم، إلى لا برودكسيون دو نوفو موليكول، ولإنتاج يعني جزيئات جديدة. إذا كان هذا هو الفصل الرابع ياك الخامس. إذا كان هذا الفصل الرابع. نمشيو للفصل الخامس
اللي هو le sang et la circulation sanguine chez l'homme. الدم والدورة الدموية عند الإنسان. إذا نشوفوا لا بريزونطاسيون ديالها. سو شابيتر يعني هذا الدرس فيز لا ميز اون ايفيدونس يعني إضاءة الضوء دي كونستيتيون يعني مكونات دي سون مكونات الدم et son rôle ودوره dans le transport de dioxygène ودوره في يعني تنقل ثنائي الأكسجين دي نوتريمون يعني مواد قيت et des déchets وفضلات. il vise aussi يعني يهدف أيضا la mise en évidence يعني تسليط الضوء le rôle de la lymphe يعني اللمف دور اللمف يعني غادي نعرفوا هذا اللمف هذا شنو هو بالعربيه كيترجم لمف او لا غدد appartenant au milieu intérieur اللمف اللي هو ينتمي الى le milieu intérieur يعني الى الوسط الداخلي en tant que intermédiaire entre les cellules et le sang يعني تيكون واحد الانترميديير وسيط بين الخلايا والدم. اذا بقى لنا هذا الاخر الشابيتر الاخر l'excrétion شنو هو l'excrétion urinaire chez l'homme. l'excrétion هو الإخراج يعني البولي عند الإنسان. دونك ce chapitre هذا الشابيتر هذا permet de développer يعني غادي يمكنكم من تطوير شيفو يعني عندكم يعني يمكنكم من تطوير لي تقنيات الملاحظة لي تكنيك دو لوبسيرفاسيون تقنيات الملاحظة observation d'une corps du rein يعني غادي نوبسيرفيو الجسم ديال الكلية لو غان الكلية de la manipulation يعني التعامل معها et de la décession عفوا ماشي ديسيكسيون يعني تشريح. سنشرح يعني ان غان ديال ان انيمال داكوغ دون ديسيكسيون دان بوتي انيمال يعني الحيوان صغير. il vous permettra ستمكنكم ايضا de maîtriser يعني ضبط ميتريزي يعني ضبط لي زاكيزاسيون يعني التعلمات اكيزاسيون يعني ضبط لي زانفورماسيون سيانتيفيك المعلومات العلميه الى كاباسيتي دو غوليي يعني القدره على ربط دي دوني يعني معطيات et de poser des questions ربط المعطيات وطرح الاسئله des questions les concernant يعني طرح الأسئلة المرتبطة بذلك. إذن ce chapitre vise votre sensibilisation يعني هذا الدرس هذا يعني هو موجه من أجل تحسيسكم dans la prévention يعني للوقاية de quelques يعني من بعض comportements à risque من بعض التصرفات الخطيرة qui nuisent à l'appareil excréteur. Donc كيف ما قلنا يعني دي comportements à risque يعني تصرفات اللي فيها خطورة qui nuisent اللي تقدر تضر وتقدر دير تلف في لاباراي اكسكريتور تقدر دير تلف في هذا الجهاز الإخراجي اللي هو لو يعني هو الكلية دونك انسيفيزونس غينال يعني الفشل الكلوي بريسيون ارتيريور اللي هو الضغط يعني الضغط الشراييني دو لا نيسيسيت دو لاباراي اكستريتور يعني هادو اللي من الضروري يعني في لاباراي اكستريتور يعني في الجهاز ديال الإخراج. دونك فوالا غادي نتعرفوا على هاد لي كومبورتمون ا ريسك داكوغ. فوالا دونك هاد شفنا la présentation de chaque chapitre. Donc c'est très intéressant هادشي اللي غادي نقراو في هاد l'unité 1. C'est vraiment très intéressant. Donc il faut faire attention et il faut se concentrer de vos cours. Donc هادشي مهم جدا اللي غادي نشوفوه مهم جدا ماشي غير في قرايتنا مهم جدا لصحتنا وصحة الناس اللي كنعرفوهم. دونك هاد المعلومات هادو
اللي كنتلقاهم بطبيعة الحال كنتلقاهم من أجل التعلم، من أجل المعرفة، ولكن أيضًا راها عملية تحسيس بمجموعة ديال الأمور، مجموعة ديال الممارسات الخاطئة اللي تنديروها. دونك يعني إذًا هاد الدروس هادي ماشي فقط دروس من أجل أننا ننجحوا، ولكن أيضًا دروس من أجل أننا نعيشوا بشكل صحي وسليم. دونك فوالا. دونك إذًا يعني غادي تحاولوا ما أمكن تركزوا تنتبهوا مع هاد الدروس هادي، ماشي غير لقرايتكم وإنما لصحتكم أيضًا وصحة القراب ليكم، لأنكم كتعاودوا تنصحوا القراب ليكم يعني بأنهم يديروا سلوكيات صحيحة. إذًا فوالا. غندوزو دابا غادي نبداو في لا بروميير شابيتر لي زاليمون يعني المواد الغذائية. فوالا المواد الغذائية نقراو هذا التقديم هذا. قال لك l'homme se nourrit d'aliments d'origine animale et d'origine végétale. Il a une alimentation diversifiée. دونك قال لك أن الإنسان لوم اللي هو الإنسان اللي هو احنا سنوري يتغذى داليمو على يعني أغذية دوريجين أنيمال يعني من أصل حيواني دوريجين أنيمال إي دوريجين فيجيتال يعني من أصل نباتي. إلى اون أليمونتاسيون ديفيرسيفي يعني عنده واحد التغذية متنوعة ديفيرسيفي متنوعة. دونك السؤال اللي غادي نطرحه هو كيل سون لي برينسيبaux constituants des éléments. ما هي يعني المكونات الرئيسية quels sont les principaux constituants des éléments. ما هي المكونات الرئيسية للمواد الغذائية. فوالا. إذن دونك باش نجاوبوا على هذا السؤال هذا عندنا دي زاكتيفيتي. غادي نشوفوا لاكتيفيتي 1 سيت اون اكتيفيتي اكسبيريمونتال يعني نشاط تجريبي داكوغ. وغادي نشوفوا لاكتيفيتي فوالا هذه لاكتيفيتي 1 constitution de certains aliments. وعندنا لاكتيفيتي 2 حتى هي هي اكتيفيتي دوكيومونتير. الاولى كانت اكتيفيتي اكسبيريمونتال، دابا عندنا اكتيفيتي دوكيومونتير. اذا حتى هي غادي نشوفوها ان شاء الله. دونك فوالا اون اكتيفيتي دوكيومونتير اي فوالا. دونك غادي نشوفوا هاد لي زاكتيفيتي كاملين، ثم من بعد غيكون عندنا ليسونسيال دو كور اللي هو الدرس اللي خصكم تضبطوه. ثم كوان بور لي كوريو هذا غير كإضافة اللي بغى يستافد. ثم لي زونترينمون بور نو زونتريني يعني التدرب. فوالا. دونك جي ميفالوي يعني تقويم ذاتي يعني عملية تقويم ذاتي اوتو ايفالياسيون. اي فوالا. دونك باش دونك اظن اني طولت عليكم. اذا نتوقفوا هنايا ونلتقي ان شاء الله في الفيديو القادم مع la première chapitre مع la première activité اللي هي activité 1 activité expérimentale. et merci pour votre attention. شكرا على تتبعكم ونلتقي في الفيديو اللاحق.